السلام عليكم. غادي نشوفوا la partie 2 ديال recherche opérationnelle, donc l'ordonnancement de projet. غتشوفوا معايا trois méthodes d'ordonnancement de projet, la méthode NPM, la méthode PERT et la méthode GANTT. Alors pour la méthode NPM غادي نحاولوا اننا نخدموا cas d'examen باش نشوفوا كيفاش كنقدروا نصوبوا الجراف NPM à partir من cas d'examen. Donc هذه cas ديال ان examen ديال لا فاكولتي المحمدية examen RO 2010. Donc هنا عندنا un projet est constitué d'un certain nombre de tâches résumées dans le tableau suivant. Donc انا recoupيت tableau هنايا باش نشوفوا les tâches. Donc هذا projet فيه plusieurs tâches, donc des tâches اللي غادي نخدموهم باش نقدروا نوصلوا للفان دو بروجي. دونك باش نقدر نوصل للفان دو بروجي خصني ندوز بهاد لي طاش هادو كاملين، طاش ا، طاش بي، طاش سي. دونك هادو سون دي طاش. هنا لا دوري دو شاك طاش عطينا لا دوري دو شاك طاش. الوغ باغ اكزومبل لا طاش ا لا دوري ديالها 30 جور، دونك لا طاش ا يمكن لي نساليها في 30 جور، لا طاش بي 40 جور، سي 100 جور et ainsi de suite. Donc هذه لا دوري ديال كل طاش بوحديتها. هنا عندنا طاش اونتيريور. طاش اونتيريور ستادير طاش اللي كتسبق لا طاش اللي موراها، يعني شكون لا طاش الاولى، لا طاش اللي تبعها et ainsi de suite. الوغ باغ اكزومبل الا خدينا لا طاش ا، لا طاش ا ما عندها حتى شي طاش سابقاها، طاش اونتيريور ما عندهاش، يعني نقدروا نقولوا ان لا طاش ا هي بها غادي نبدا البروجي ديالي. لا طاش بي عندها جوج ديال لي طاش سابقينها اللي هما ا و جي، ستادير انني ما يمكن لي نصوب لا طاش بي حتى تسالي ليا ا وتسالي ليا جي. داكوغ، تتسالي لا طاش ا اللي فيها 30 يوم وتسالي حتى لا طاش جي اللي فيها 20 يوم. دونك عادي يمكن ليا نخدم طاش بي. بالنسبه لا طاش سي ما عندها حتى شي حاجه سابقه، سيتادير ان لا طاش سي حتى هي تقدر نبدا بها البروجي ديالي. دونك غادي نبدا بها هي و ا، نبدا بهم البروجي ديالي. داكشي علاش كنقولوا ان لي طاش اللي ما سابقاهم حتى شي حاجه كيدخلوا في النيفو الاول. داكوغ. طاش دي عندها ثلاثه ديال لي طاش سابقينها اللي هما بي سي جي. داكوغ. لا طاش او عندها ا سابقاها، لا طاش اف عندها سي دي جي اش. دونك أربعة ديال لي طاش سابقين لا طاش اف، عادي يمكن ليا نخدم طاش اف. الوغ هنا هادو سون دي طاش اللي هما اونتيسيدون، دونك لي طاش اونتيريور ديال هاد لي طاش هادو اللي خدامين عليهم. دونك حنا هنا بارفوا كيقدروا يعطيونا لي طاش ديريكتومون اونتيريور، بارفوا كيعطيونا غير دي طاش اونتيريور كتلقى كاين دي طاش اللي تيتعاودوا. دونك نقدر نغيزومي انايا، نقدر نغيزومي في هاد لي طاش هادو، هاد لي طاش اونتيريور نغيزومي فيهم شويه باش ما يوقع لياش مشكل فاش نجي نرسم الجراف ديالي ان بي ام ولا بيرت. الوغ كيفاش نقدر نغيزومي هاد لي طاش اونتيريور ونحولهم لدي طاش اللي هما ايميدياتمون اونتيريور، سيتادير لي طاش اللي ما عندي ما نختزل فيهم. دونك كاين بليزيور ميثود. بارمي هاد لي ميثود كنشوفوا هاد لا ميثود هادي اللي غادي نخدمو دابا اكطويلمون. دونك كنجي اول حاجه كنحط في لي طاش ايميدياتمون اونتيريور. هنايا كنحط لي طاش اللي ما عندهم حتى شي حاجه سابقاهم كنعاودهم تيركيلي، ولي طاش اللي عندهم غير طاش وحده سابقاهم. الوغ بور لا طاش ا ما عندها حتى شي حاجه سابقاها، دونك نخليها ما عندي ما نختزل فيها. لا طاش بي عندها جوج سابقينها، دونك هادي ممكن نختزل فيها. لا طاش سي ما عندها حتى شي حاجه سابقاها، دونك حتى هي نحطوها ما عندي ما نختزل فيها. لا طاش او حتى هي عندها غير طاش وحده اونتيريور، دونك ما عندي ما نختزل فيها، غتبقى ا. كانت عندها طاش اونتيريور ا، غادي تبقى طاش اونتيريور ا. بالنسبه لا طاش اف هنا ممكن نختزل. لا طاش جي حتى هي عندها غير وحده سابقه، دونك ما كاين ما نختزل، دونك غتبقى ا. لا طاش اش عندها ا بي ممكن نختزل شي حاجه فيهم. لا طاش اي عندها ثلاثه ممكن نختزل. لا طاش جي دونك حتى هي ما عندي ما نختزل فيها، دونك عندها غير بي، دونك
دونك غتبقى بي. لاطاش ك عندها جوج و ام عندها 4. نرجعو دابا لهاد لي طاش اللي عندهم كتر من طاش وحده اونتيريور، نشوفو شنو ممكن نختزلو فيهم. الوغ بوغ هاد لاطاش هادي بي عندها ا و جي، دونك كنعاود هاد ا و جي اللي عندي هنا، نشوف لي زونتيريور ديالهم ونشوف لي تعاودات. شنو لونتيريور ديالها؟ لونتيريور ديالها غيان، دونك ندير سلاش هنا. جي شنو لونتيريور ديالها؟ جي لونتيريور ديالها دونك ندير نعاود نشوف هاد هادي شنو لونتيريور ديالها غيان، دونك هنا كنشوف ما بين هاد الطابلو وهاد الطابلو اللي معاوده إليميني. الوغ شنو تعاودات عندي هنا وهي تعاودات هنا، دونك إليميني. شنو كيبقى ليا؟ طاش إيميدياتمون أونتيريور كتبقى ليا هي جي، هي اللي بقات ليا طاش إيميدياتمون أونتيريور، بحال اختزلت لأن تعاودات دو فوا. ندوزو لهاد لاكاز غنعاود نفس العملية. الوغ هنا عندي بي سي جي. الوغ بي شنو سابقاها؟ بي سابقاها جي، نكتب جي جي. سي شنو سابقاها؟ سي سابقاها غيان، دونك ندير غيان. جي شنو عندها كوم طاش اونتيريور؟ ديجا هنا داير هنايا، دونك مكاين لاش نعاودها. نعاود نشوف هادو بجوج الا كاين شي حاجه عاوتاني حتى هي اونتيريور فيهم. الوغ شنو لونتيريور ديالها؟ غيان، دونك غندير غيان. جي شنو لونتيريور ديالها؟ دونك غادي ندير نعاود نشوف هاد حتى هي حتى ما كيبقى لي حتى شي حاجه سابقه. لونتيريور ديالها غيان، دونك غادي ندير غيان. كوم سا غادي نعاود نشوف هاد لاكاز هادي شنو اللي معاود ما بين هادي وهادي. الوغ بي ما معاوداش هنا، سي ما معاوداش هنا، ولكن جي معاوده، دونك جي ها هي ديجا عندنا هنايا، دونك غتبقى ليا غتمشي جي، دونك جي إليميني، غتبقى بي و سي. دونك لاطاش إيميدياتمون أونتيريور هي بي و سي. داكوغ، دونك دابا اختزلت هاد الثلاثة ولات عندي بي و سي، لأنني أنا في الكراف ديالي غنخدم غير بلي طاش إيميدياتمون أونتيريور باش منوقعش في مشكل في الكراف، ميكونوش عندي لي فلاش بزاف. الوغ ندوز لاطاش اف، دونك غنعاود نفس العملية. الوغ اف سي نشوف هادو ب4 شنو لونتيريور ديالهم؟ سي لونتيريور ديالها غيان، دونك ندير غيان. دي لونتيريور ديالها بي سي جي، دونك ندير بي سي جي. جي شنو لونتيريور ديالها؟ جي عندها بي، ديجا انا داير بي هنا، دونك بلا ما نعاودها. اش لونتيريور ديالها بي، دونك بي كاينه، دونك نزيد سي بون. دونك هادشي اللي عطاني اونتيريور. نعاود نشوف هاد لي زونتيريور هادو ديال هادو شنو فيهم. الوغ بي لونتيريور ديالها جي، نعاود جي. الوغ جي. سي لونتيريور ديالها غيان. جي غون جي لونتيريور ديالها دونك ديجا داير ها هي الا لاحظتوها. لونتيريور ديالها غيان، دونك هي غيان. نعاود نشوف هادو اللي درت دابا، نعاود عاوتاني نشوف لي ريزومي ديالهم. الوغ لونتيريور ديالها غيان، و جي لونتيريور ديالها و اللي بقات ليا لونتيريور ديالها هو غيان. دونك كوم سا غنشوف هادشي كامل، الا لقيت شي حاجه معاوده هنايا راها إليميني. الوغ سي ها هي، سي ديجا كاينه، دونك إليميني سي ما غتبقاش عندي. دي ما معاوداش هنا، جي ما معاوداش هنا، و اش ما معاوداش، دونك اوتوماتيكمون تإليمينات غير سي، دونك بقات ليا دي جي اش هي طاش إيميدياتمون أونتيريور. سي دي جي اش كاينه هنا و كاينه هنا، دونك ممكن نعاودها بنفس الطريقه هنايا. دي جي اش غتعطيني دي جي اش، دونك بالميم ميثود. بي هنا عندي بي، نشوف واش كاين شي بوسيبيليتي انني مينيميزي. الوغ لونتيريور ديالها هي غيان و بي لونتيريور ديالها هو جي. نعاود نشوف هادو. الوغ لونتيريور ديالها غيان و جي لونتيريور ديالها و لونتيريور ديالها هو غيان. دونك في هاد الحالة شنو اللي تعاودات؟ بقات ليا
B. Donc la tâche immédiatement antérieure, il y a B. GHK. Alors GHK. GHK, donc غنشوف واش ممكن انني نختزل فيهم شي حاجه. الوغ جي شنو لونتيريور ديالها؟ جي لونتيريور ديالها ا، ندير ا. اش لونتيريور ديالها ا بي، دونك ا ديجا درتها دونك نزيد بي. ك لونتيريور ديالها بي او، دونك بي كاينه نزيد او. نعاود نشوف هادو واش فيهم شي حاجه اونتيريور. دونك ا لونتيريور ديالها غيان، بي لونتيريور ديالها ا جي، او لونتيريور ديالها ا ديجا ا كاينه، دونك نعاود نشوف هاد ا جي. ا لونتيريور ديالها غيان و جي لونتيريور ديالها ا. نعاود نشوف هادي، دونك ا لونتيريور ديالها غيان. اي كوم سا غادي نشوف اللي تعاود. الوغ جي ها هي، الا لاحظتو جي كاينه هنا و كاينه هنا، دونك اليميني. اش ما تعاوداتش و كا ما تعاوداتش، دونك غتبقى ليا اش كا. كا نشوف واش ممكن نختزلو فيها شي حاجه. الوغ كا عندها بي و او. بي لونتيريور ديالو هو ا جي، و او لونتيريور ديالها هي ا ديجا ا كاينه، دونك هادشي اللي كاين. ا لونتيريور ديالها غيان و جي لونتيريور ديالها ا لونتيريور ديالها غيان. دونك كوم سا نشوف شنو تعاود. بي و او، دونك ما تعاودت حتى شي حاجه، دونك بقات تيل كيلي، عندي ما نختزل فيها، بقات بي او. الوغ هاد لانين هادي، هاد الكولون هادي اللي خرجت هما لي طاش immédiatement antérieur. دونك هاد لي طاش immédiatement antérieur اللي عندي هنا هما اللي غنولي نخدم بهم او ليو ديال لي طاش antérieur. يعني هذا بحال صافي إليميني عندي، ولات عندي لا طاش ا لونتيريور ديالها غيان، لا طاش بي لونتيريور ديالها هو جي، لا طاش سي لونتيريور ديالها غيان، لا طاش دي لونتيريور ديالها بي سي، لا طاش او لونتيريور ديالها ا، اي انسي دو سويت. دونك هذا هو اللي غنجبد منه. غندوز ليطاب الثانيه انني نحدد لي نيفو ديالي. داكوغ، دونك دابا غنحدد لي نيفو. النيفو الاول شنو باش غنبدا، لي طاش اللي غنبدا بهم، النيفو الثاني والثالث انسي دو سويت. الوغ النيفو الاول قلنا فيه لي طاش اللي ما عندهم حتى شي حاجه سابقه. لي طاش اللي ما عندهم حتى شي حاجه سابقاهم شنو هما طاش ا و طاش سي. ولا لاحظتوا ا و سي، دونك النيفو 1 غتكون عندي فيه لي طاش ا سي. سي بون. دونك منين حددت النيفو 1 ا و سي غادي نحاول انني نحيد، انني نضرب على ا سي فين ما لقيتها في هاد لي زونتيريور هادو. الوغ هنا هي عندي سي، نحيدها او نضرب عليها. دونك باش من الاخر نديرو لها شي كولور. دونك هي درتها بالصفر، ستادير انها مشات ا. دونك ا هنايا حتى هي إليميني، ا حتى هي إليميني. سي بون، هادشي اللي كاين. الوغ ا و سي فين ما كانت عندي ا و سي حيدتهم. دونك علاش حيدتهم غادي يبان ليا النيفو الثاني شنو بقى فيه. الوغ النيفو الثاني غادي نعاود نقلب على النيفو اللي ما بقات فيه والو. الوغ بحال او مثلا كانت عندها ا، حيدتها في النيفو الاول، دونك ما بقات حتى شي حاجه سابقاها او. دونك في النيفو 2 يمكن ليا نحط دابا او. داكوغ، حتى جي ما بقات حتى شي حاجه سابقاها، ها هي كانت ا دابا حيدناها، دونك حتى جي نحطها في النيفو 2. دي ما يمكنليش نحطها في النيفو 2 لان باقيه بي ما ضربناش عليها، دونك هنا ما يمكنليش نحط جي. اذا النيفو جوج فيه غير او و جي، او و جي. اذا غندير نفس العمليه، غنحيد او و جي فين ما لقيتها في هاد لي زونتيريور باش نشوف شكون اللي ولا عندي في النيفو 3. الوغ جي ها هي نحيدوها، او ها هي حتى هي إليميني.
سي بون هادشي اللي كاين او جي، هادشي اللي كاين. اذا شكون اللي خوات؟ هادي ما خواتش، باقي فيها بي، ولكن هادي خوات. دونك لاطاش الوحيده اللي خوات لينا في النيفو 3 هي لاطاش بي. اذا النيفو 3 ممكن اننا نحطو فيه لاطاش بي. النيفو 4 ندوزو النيفو 4. النيفو 4 اذا خصني نضرب على بي فين ما لقيتها. واخا اذا هي بي، هنا مشات بي. الوغ الا مشات لي بي هذه هي خوات، ما بقات فيها والو. دونك النيفو 4 اوتوماتيكمون كاينه دي. زيد بي، نحيدو بي من هنا حتى هادي هي خوات. دونك النيفو تاع اش ولات عندي في النيفو 4. سي بون. بي عندي هنا حتى هي نحيدوها. دونك ولات عندي حتى جي في النيفو 4. جي في النيفو 4. زيد باقي شي حاجه. دونك بي عندي هنا ها هي. دونك حتى هادي الا تحيدات ما بقات عندي حتى شي حاجه في كا. دونك حتى كا غتدخل ليا في النيفو 4. سي بون. هادشي اللي كاين في نيفو 4. اذا دابا غندوز للنيفو اللي موراه، اخر نيفو تقريبا. شنو عندي فيه؟ غادي نضرب على هاد دي اش جي كا فين لقيتها. الوغ الا ضربت على دي اش جي كا هنا اوتوماتيكمون غادي تبان ليا اف. دونك غادي ناجوتي اف. هنا ضربت على دي اش جي كا حتى هنا ميم شوز. ها هي. دونك بانت ليا ام. سي بون. اذا انا حددت لي نيفو ديالي كاملين. الوغ النيفو الاول فيه ا سي، به غنبدا. النيفو الثاني فيه اي جي، والنيفو الثالث فيه بي، والنيفو الرابع فيه دي اش جي كا، والنيفو 5 فيه اف ام. اذا غندوزو دابا نصوبو الجراف ديالنا بهاد لي نيفو هادو. دونك خليو هاد لي دوني